بسم الله الرحمن الرحيم. اخوكم احمد البدري، 26 سنه. كنت عايز اتكلم معاكم في شويه مواضيع كده اهوت، نفضفضوا مع بعضنا شويه يعني. تمام. كنا عايزين بس نقولوا يعني ليه ما بنخدمش بعضينا. الايام اللي انا شفتها ديت اللي انا فيها دلوقتي، شايف ان احنا ما بنخدمش بعض، بنتخانق مع بعض، نتعارك مع بعض، بنزعق لبعضينا، ما بنساعدش بعض، يعني مثلا شفنا حد محتاج ما بنخدموش. تمام. ما بنعملوش اي حاجه. ليه بنكرهوا بعضينا كده؟ ليه ما نقفش جنب بعض زي الاول زي زمان؟ ليه ما بنقفش جنب بعضينا؟ ليه لما نشوف حد محتاج نقف جنبه ونساعده؟ مش عارف اقول ايه الصراحه. حاجات كتير عايز اتكلم فيها بس مش عارف اقول ايه. حاجات بشوفها مش عارف اقول، يعني مش عارف اعمل ايه ولا اسوي ايه. زي مثلا حد، يعني مثلا زي انا شغال في مستشفى، لما بلاقي مريض بيتألم او تعبان او محتاج اي مساعده، ليه بنقف نتفرج عليه ما بنساعدوش؟ زي موقف شفته قدامي، واحد يعني ايه من ساعه لما عملوا كل حاجه بالفلوس وبتاع دوت، مريض معهوش تمن التذكره او معهوش تمن تحليل او معهوش تمن اي حاجه، ليه نقف نتفرج عليه رغم ان احنا ممكن نساعده؟ ليه نقف نتفرج عليه؟ ليه نضحك عليه؟ ليه ما نساعدوش؟ من الاول بنخدموا بعضينا، من الاول بنساعد بعض. لما نشوف حد محتاج ربع جنيه ونطلعه نديهوله. ليه ما بنعملش كده؟ رغم ان احنا ممكن نطلعه مهما كانت الظروف وحشه مع اي حد والدنيا مزنقه مع اي حد، بس في ربنا ممكن يكرمك. بص، لو طلعت الربع جنيه من جيبك ممكن يكرمك بفلوس اكتر من الربع جنيه اللي انت طلعته. المفروض نخدموا بعض، مش نقعد نتفرجوا على بعضينا كده اهوت، لدرجه ان احنا بنشوف الراجل بيعيط بالدموع قدامنا ولا الست بتعيط بالدموع من قدامنا واحنا بنقف نتفرجوا عليها. ليه يبقى في ايدينا المساعده واحنا مش عايزين نساعد؟ ليه بنبخل على بعضينا؟ مش عارف والله الصراحه اقول ايه. المفروض يعني احنا شايفين الدنيا مش متظبطه مع اي حد، بس اللي معاه ربع جنيه اللي يقدر يخدم بيه طلعه. انا عن نفسي لو معايا هطلع. انا بشوف ناس كتير بتبقى محتاجه وبطلع، بس مش لازم اقول انا بطلع. فاهم ليه؟ عايزين نخدم بعضينا، عايزين نرجع لايام زي الاول تاني. عايزين لما نشوف حد محتاج نقف جنبه مش نقف ضده. رغم ان احنا دلوقتي ما بنتعارك مع بعضينا على حاجات صغيره، ليه ما نصبرش على بعضينا؟ ليه ما نستناش؟ مش يمكن يكون في ظرف، في اي حاجه، ده اللي مأخرنا، ده اللي عملنا. ليه ما بنستنى؟ ليه ما بنقفش جنب بعضينا؟ ليه لما تشوف الراجل دوت يعني تقدر تساعده باي حاجه ساعده؟ نحاول نخدم بعضينا، نحاول نساعد بعض. لو في ايدك المساعده ان انت تساعد ساعد، لو في ايدك ان انت تمشي الدنيا تمشي الدنيا، لو في ايدك ان انت تعمل اي حاجه للشخص اللي قدامك ده اعمله. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد نتكلموا فيه برضه عن حاجه تانيه. تمام. افضل واحسن يعني في حاجه زي غير كده يعني.